مساء الخير، عسلامتكم معنا، مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بالجمهور هذا اللي حاضر معنا يوميا. نتلاقى بكم، راح نلعبوا كيف كيف، راح نلعبوا في الدي ولا خلي، يا تدي يا تخلي، يا تاخذ القرار يا تخليه، يا تكون عندك ال courage يا ما كان له، يا جينا نلعبوا ولا جينا نلعبوا. كاين فرق بين واحد جاي يلعب وواحد جاي يحوس على الفلوس فقط. كي تحوس على الفلوس ما يجوش، دوك نساهم، روح تلعب وتناقش مع ال banquier تاعنا. انا عمية رانا اليوم واش؟ اليوم رانا اليوم نستقبلوا صديقنا جمال. رانا اليوم واش يعني؟ حب السؤال هو استقبال صديقنا وحبيبنا رقم واحد استاذ جمال في هذا منتصف هذا الاسبوع يوم الثلاثاء. سي جمال، انا وراو لي الصورة تاعو. سي جمال هذا انسان ما فقدش الامل، لازم انتم ديروا كما هو يحب يقول، ما تفقدوش الامل. جمال، مساء الخير. مساء النور اخ. واش راك سي جمال؟ لاباس الحمد لله. سبحان الله العظيم. باش نبين لكم بلي جمال لازم تكون عندكم la même volonté، ما تفقدش الامل. راك معايا؟ اسمع مليح عمار هادي. جمال، شحال راك داير casting؟ تفضل. Normalement خمسه. الله يبارك، شفت ما تفقدش الامل، سبحان الله العظيم. مده زمنية زعما à peu près العام، عام وشي؟ عام ونص. عام ونص. ها شيخ مصر ونجي ونلعب شويه، سبحان الله العظيم. من ولاية شلف. من ولاية شلف. فتو هذا قال لك هذا شيخ او cinquième casting ويتنقل، ما عنده حاجه. تنقلت ولا ما تنقلتش؟ تنقلت. تنقل خويا، شرقا غربا كما حبيت، برا كما حبيت، نقل خويا. وراه مرحبا بك سي جمال. واش يدير سي جمال؟ تاجر اثاث منزلي. انا نقول لك واش دار، tellement حفظت la vidéo تاعك تشوت بزاف. يخدم في ال meuble، تبيع ال meuble. ايوا. صح نيش. ال chambre à coucher، chambre enfant، زيد صالون. Les bibliothèques، les salons. Bibliothèque ولا بيبياك؟ Bibliothèque. Bibliothèque. Les salons. و les salons. Les chambres à coucher. و les chambres à coucher. اللي ماشي معرس خويا، الاتصال هاي l'adresse، العنوان هنا. جمال، روحوا للشلف بصح تربح فيها ال chambre à coucher، راك صح؟ اللي ماشي معرس والله ماهوش معرس هنا وراهم ارفدوا يدكم، واحدة زوج ثلاثة. اللي ماهوش معرس، يوم ما قلتش ماشي معرسه، قلت معرس. انا خاش كي نقول لكم اللي ماشي معرسه راكم كاع ماشي معرسين. طيب sans voir سيري حط يدك، c'est bon، انا ماشي معرس، بطلت هاي زعما بطلت. جمال معنا نكملوا الحكاية هذه. جمال تفضل خويا، l'ordinateur يدور، دير stop كما حبيت، تفضل. Stop. يلعب السادة احمد فودي لاعب الزمالك. يا سيدي صديقنا احمد فودي لاعب الزمالك تاعنا، هو الاخر تجارة واحدة اخرى تزيد تعرفوا عليه. احمد تاجر عمره 24 سنة، جانا من ولاية بومرداس. أحمد célibataire من مشجعي اتحاد العاصمة. لونه المفضل هو الأحمر، وراه حاب يزور إسبانيا أو تركيا. المحتال هو اللقب اللي اختاره لل banquier. اليوم لو كان يربح أحمد معنا في حلقة اليوم حبيبة والديه للحج. احنا نقول لك ربي يوفقك ومرحبا بك يا أحمد. صديقنا احمد فودي من بومرداس اللي كنا اكتشفنا طوال الحصة هذه، نعيطوا له ميدو حنايا. انا عماه اللي جمع ال virage كامل، عندك virage sud، virage nord، كاملهم معاك. ولاد البهجة. ولاد البهجة. نعم، ولاد البهجة اللي هو مناصر تاع اتحاد العاصمة في ان واحد، بها قال لكم ولاد البهجة. ال banquier تاعنا بعد ما شفنا الفيتير، انت en fin de compte تخدم تبيع الاحذية. Oui. خاطر حنا معلومة ما عرفتش سيتي كنت نبيع الحوايج ومن بعد نبيع الحوايج تاع الدراري. Non، قلت لك نبيع صبابط. نبيع صبابط، تبيع صبابط. قلت لك نبيع كلش، كل خطره كيف كلش. وين كانت l'affaire هذيك هي؟ يحب يقول l'affaire ومن بعد كي تشريهم وين كانت l'affaire كيف؟ فهمني. وش هي l'affaire ليك؟ كيف تجيب l'affaire؟ كاين اللي يجي proposer عليك سلعه، محل تخدم فيه وتبيع فيه الاحذية ومن بعد تقدر تانيك دير l'affaire زيادة. نخدم في ال marché تاني. Très bien. في ال marché راك تعرف. يجي واحد انسان زعما par exemple يعرفك باللي انت تخدم في ال marché، ي proposer عليك سلعه، يقول لك solde، فهمتني؟ D'accord. تكون السومه مليحة منها مليحة. وال marché جاي في وين؟ في رغايه. في رغايه. D'accord. في رغايه تما donc quotidiennement يوميا تحط تما ولا يوميا؟ يوميا. يوميا. لا باس لا باس لا باس، خلاص ماشي مشكل. الهدف ان شاء الله من خلال المشاركة قال لك. ربما اذا تحصلت مبلغ محترم ناخذ الوالدين للعمرة ونساعد الاطفال الفقراء والمرضى. Oui، عندنا groupe bénévole الضحكة دايما، تسمى هكذا نديروا. كاين جمعية هذه واسمها الضحكه؟ ماشي جمعيه، groupe. groupe. groupe، تسمى les amis هكذا دايرين groupe. نروحوا سبيطار الضحكة دايما. d'accord. نروحوا سبيطار. في ال bénévolat. ها. نخدموا في ال bénévolat. نخدموا هكذا، دار العجازه، ديال الرحمه، وين كان سبيطارات. دراري صغار تاع ال cancer. من قبلها bien sûr العملية تلموا كاش حاجه. نلموا بيناتنا، oui، كل واحد يحط واش يقدر ونشرو، نديروا la liste يحقوا الدراري، نشروهم ونروحوا للسبيطار. والله c'est bien، والله ستار. bien sûr. انت كنت تلعب تانيك بالون شويه، non؟ اه. وين؟ Malgré النادي تاع الحومه، معليش. إيه، النادي تاع الحومه. ماشي كي تلعب بالون لازم نلعبوا غير الفوق. Bien sûr، حوش المخفي. D'accord، تلعب في الحوش المخفي، très bien. Attaquant انت ولا؟ Gardien. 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 لا، مع ال gardien ان شاء الله ما يصيركش problème كيما حبيبنا gardien، بصح انت شوف فيك خفيف شويه، gardien هذا قاعد لنا هكذا. Gardien، avant-centre. و avant-centre. نلعبهم بين زوج. مليح. Bien sûr. مليح، طيحوا en panne gardien هنا، طيحوا en panne خويا avant-centre راني هنا ثاني. خلاص، ماشي مشكل. انت على كل حال التجارة دي عندك واحد 3 ans ملاك ديرها، صح؟ هكذاك 3 ans. شفنا ثاني بلي دير الطرز، وشنو الطرز هذه؟ طرز. طرز، راني نقرا هنا الطرز، بالك هم غالطين. بالك غلط، ماشي انت. ماشي انا. ماشي انت، هيا خلاص. خاطيني. ما تطرزش، ما ديرش طرز، ما تخيطش. ما نخيطش، خاطيني. خلاص، وعلى كل حال انت déjà لازم ناخذوا المعلومات deuxième degré، parce que déjà حنا لحقنا حتى لهنا باش لحقنا صبابط حوايج ومنا، donc بالك الطرز هذيك ثاني كنقالت وهكا برك. هي وشنو؟ ما قلتهاش، راني شاف. خلاص، ما قلناش، ما تزعفش. طرز زعما علاش نقولها؟ خاطيك. خاطيني. ما دير لا مطارح لا مخايد لا والو. والو والو. والو، ما تطرزش، خلاص. صاير خصك نولوا نديروا معاك. سبحان الله. كاش مشكل نديروا كيطلب الامر. هي beaucoup plus لا خصو هو هو اللي تعيط له المحتال. محتال شريك. Direct. واعر واعر. واو. واو. الاحتيال. Direct الاحتيال، احتيال. احتيال. اوه واو، واعرة الكلمة هذه. C'est magnifique. C'est magnifique، ماكش هي magnifique ميدو. Oui. C'est magnifique، تسمى السيدة وقاعد يدير في خدمته تاك داخل عليه الاحتيال ومنا. وفي ميزك انت كي تروح تبيع، كيش تبيع انت؟ كيفاش نبيع؟ تمد هدايا، تمد cadeau، كل صباح تبدل صباط باطل. ما كاش. Donc c'est normal يجي واحد يقول لك ايوا شفت كيفاش؟ ساعد. انت واحد تقول له 20 mille ويقول لك 15 mille وما تلقاو. ما فيهاش، غير الا ما بالي شفتوا باللي يسحق، ما كاش، ماشي مشكل. باطل لا. ماشي. والله ما بيش، علاش بامنتك؟ ما بيش علاه ما كيشتكش الملائكه، ما باليش كيشتكتيش. سبحان الله العظيم. اسمعني مليحه، الوالدين يروحوا العمرة ونعاون المرضى والمساكين، نتبعك حتى الاخر ثانية نشوف اللي تعاون. يا ربي يا ربي، الا ديت مبلغ. واحد ما يديها. شو يقول لك؟ واحد ما راح يديها معاه، نعاونوا نديروا الخير normal. انت قلت لنا انا كان يجي يساعد ما نساعدش، بصح en même temps نقول لك والله راني هنا المحتاج والفقراء. لا لا، قلت لك الا شفتوا باللي يسحق نساعدوا. صح. يسحقش. الطابليه تاع كوزينه ان شاء الله ماشي تاعك. ما تكونش تاعي. ان شاء الله، وال perroquet ان شاء الله ماشي تاعك. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. امين. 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 الدنيا وتفكر ال gardien اللي كان في بلاصتك. ال gardien اللي كان هنا في بلاصتك البارح. هو من المستغانم، صاحبنا حافظ انتيك ناس ملاح منا. انت راك اعزب، مازالك اعزب، الا فريتها تانيك وتحصلت مبلغ مليح تانيك ميدو او حبيبي عاونوا مشلف، كاش ما تلحق chambre ولا اتصل به. جمال حبيبنا جمال. يريقليني جمال. يريقليك جمال، c'est bon. خلاص جمال، c'est bon. مرحبا بك. شفت كيفاه؟ ان شاء الله c'est bon. حط سعيد. بابا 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 بابا، هنا دايا كي تخدم كل يوم وكل يوم عندك نوع تاع candidat، تولي خلاص، surtout كي فايته 3 سنين. هذا نقول لك من الان ما كاين لا كدا كدا، هذا به هدف معين اللي هو واش؟ فلوس. وانا واش قلت لكم؟ اللي يجي يحوس الفلوس ما يجوعش. ما خليتهاش même pas une seconde. Six هكذا قلت لي. Six. خلاص، نبداو بال six، يعني استمتع بالحصه تاعك بيدو، استمتع بها كما تستمتع. راني احتلتم كاع. مدام نصيره، اول علبه. بسم الله، ان شاء الله تربح. امين. صباط صغير، هوبا. ال quatre، oui نبيل. ال quatre. صديقي نبيل. oui. صديقي نبيل extrême نحبق البلوز. pâtissier من طراز الرفيع، يعطيك بالكرواسون حتى الكارانتيكا. سي نبيل. mais راه ثقيلة على بالك، ما نجمش نجبدها. راني نقول لك. pièce montée. راني نشوف فيها. وش راك تشوف؟ ثقيلة بزاف. اوه زنتها. عندك بزاف، واش وصلت انا؟ ارفدها شوف. ثقيلة. شوفوا زيان مالا نديروا عليك هاد الخطرة. عاود ترجع بالعقل. يا راه. عند زيان 3. وزيان تين ثقيلة واقع. واش قاعد تقالوا؟ قاعد تقال. أنا قاعد معاك. ولا لا، حبس حبس، غير خليها هادي. خا. هيا لينا. ال 11 محمد كاع. حبيبي gardien، تلعب بالون، تروح عند ال coach، تروح للرقم 11. ال coach. تروح عند رقم 11 coach تاعنا. شوية بعيد عليك، معليش. معليش. القسنطينه بصح coach، تفضل coach. هذا مورينيو شوية bronzé، شوف bronzé. ابعد. كريمة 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 راح. sept بكر. 7 بكر. اسمح لي سقسيك. هنا كاين 11. هنا كاين 11. ومن هنا كاين 11. وهنا كاين 11. على بالي. Ça va، على بالك يا اخي. كاع ناس ملاح هذا، خليهم بعد. غير هكذا تحيرت يا اخي، على بالكم هنا. راهم يلعبوا. OK انا جايين l'équipe، ما تقلقش. reposer شوية دوك. 7 صديقي بوبكر. تفضل بوبكر. bon courage ميدو. ميرسي خويا. روح بوبكر روح. اي زكريا. dix-sept روحوا لزكريا صديقنا حبيبنا، هو ثاني commerçant كيما انت، وين انت؟ الله الله علينا. زكريا اعطيني خويا 20,000 gruyère. ان شاء الله يا هاي الله. شوف الخفيف، شوف الخفيف، شوف هاي زكريا. هاي لا لا صح douze. douze لا لا صح. عمي الحاج تاكد برك. ouvrir. déplacement. غير اخطيني. غير اخطيني. لا غير صح. كاش منها راه بالحق 10 كيلو تاع TNT راه هنا. TNT. افتح معليش. تكل على ربي فيها خير. قد أعذر ما أنذر. الله غالب. c'est bon. قلت لك من أعذر ما أنذر. براسك يا ربي. ما خليتهاش كاع تعيش. 500 الأولى خرجتها في ال série الأولى تاع 6 في العلبة الخامسة. ما خليتهاش كاع تعيش ميدو، بعقلك ما تقلقش. بعقلك. 14 عبد القادر. 14 العلبة رقم 14. OK صديق عبد القادر. نمشيو عند عبد القادر. صديقي عبد القادر تفضل. مازال راهي بيروكا وراهي الطابليه تاع كوجينه. oui oui هاي سلام. وعلاش راك تهضر هكذا؟ تاع marché. واش من ال marché قال لي في الغاية؟ سينيستال. سيني؟ سينيستال. marché سينيستال. سينيستار. ستال ال. من داك avant-centre كيما يحب. قال لك اليوم واش راح تلعب اليوم؟ اليوم قال لي تلعب ولا تلعب؟ قال لي باش تعرف نهضر معاه. défenseur راني اليوم. او سكساك بنيتو على بالك. ما انا بنيتي. انت راك جاوبتنا شغل شوية limite تاع راني نوقت. البنك ملاوي يعرض عليك 5 ملايين. فيها بركة. تدي ولا تخلي؟ خلي. سيليا. سيليا 19. العلبة رقم 19 اخت سيليا. خذي سيليا. ولا حاجة خفيفة. 19 علبة رقم 19. صبرينا 2. وين نروحوا؟ صابرين. رقم 5 نمشيو عند عمارة، العلبة الثالثة في السلسلة الثالثة هدية. رقم 5 أستاذ عمارة، تفضل. أو يسلم عليك سامي. سلام سامي وليدي ويسلم عليك. سلم عليه ثاني. خمسون ألف دينار جزائري. حلل لحد الآن 12 علبة، لا أقل، 9. défenseur. قولوا ما تزعفش مانيش نوقت. 5 ملايين واحدة أخرى. تسعة علب 50,000. 9 علب 50,000 دينار جزائري للمرة الثانية. هو يزعف. كي تقول له l'égoïste يزعف. وشكون خاسر؟ candidat. ما كي قالوا له الشباب خرجهم. معليش ما تشكر ولا ما تشكرش كيف كيف. يعطيك الصحة. ما حاش يصدق لك كيما قلت انت. يعطيك الصحة. انت شنو دير اللعب تاعك normal، دير l'émission تاعك normal. mais ما خطيك. normal. مليح عليك تا. اي normal. خلاص. 50,000 دينار جزائري للمرة الثانية بعد ما حلينا 9 علب نقدروا نقولوا tirage لحد الآن والله محترم جدا جدا جدا، بحيث تخلينا إلا في على المبلغ الكبير تاع 500 مليون سنتيم كان في 5 مليانة. بصح à part هذه tirage شباب، واحد les mousquetaires مشى اللي هو 20 مليون، بصح اغلبية العلب كبار، وخاصة خاصة خاصة مرتين على التوالي خرجنا les deux objets تهنينا منهم على ضربه. هذه الخلاصة نقدروا نقدموها لحد الان بعد 9 علب. مليحة، نكملوا كيما رانا، نعرفوا نتفاوضوا مع البنك بالعقل gentiment. Oui. وبالتالي نعرض عليه البنك زيد يعرض عليك مرة ثانية وما تاثرش من المبلغ، parce que كل حاجة عندها message. هو يقول لك دوكا المرة الثانية 50,000 دينار جزائري، تدي ولا تخلي هذا المبلغ؟ تفضل. خليه. نخلو مليح. حلو دوكا اخر سلسلة قبل ما نمشيو للفاصل، تفضل. زهر الدين 21. استاذ زهر الدين نمشيو لعبه 21. نفتح فودي. نفتح بيك. على ربي. 21. ربي يوفق ان شاء الله. معليش شوية فوق les mousquetaires، mais معليش 50 مليون زيد واصل. حنا رانا exactement دوكا فايزين. تحب نديروا حسابات نقدروا نقولوا بلي عندنا 3 4 6 هكا رابح 6 4. ماذا بينا نقعدوا 6 4. زيد نحي وحده، الا تنحي وحده كبيرة نحي وحده صغيرة باش تقعد دائما عندك l'avantage على البنك. علبتين قبيلة مشيت للربعه، بعد مشيت لزيان 3، ومن بعد خلينا خلاه. واش تفكرت؟ والو هكذا برك حبيت واعر زيان البارح. واش تشوفوا هكذايا؟ افتح جميلة ال huit. مدام جميلة رقم 8. Transmission. Bon courage. Merci. OK ماشي. Transmission تفضلي مدام جميلة. افتح. افتحي. افتحي. تفضلي. هايلة هايلة. خالد seize. Seize. اوه صديقي خالد. نمشيو للعلبه رقم 16. استاذ خالد رانا رابحين 6 4. ماذا بينا نقعدوا 6 4. حلينا علبة كبيرة، نحلوا علبة صغيرة نقعدوا في l'équilibre. دوكا ماذا بينا كيما في التنس ندو l'avantage. صافي دير يلا كنت دير حبه صغيرة شوية يولي يسال بواطه كبيرة يكون عنده avantage خير. تفضل خالد. Bon courage. صغيرة ان شاء الله. هايلة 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 هايلة. والله ما نكذب عليك، والله ما نعرف. واعرة est-ce que عندها معنى. دوك est-ce que عندها معنى حب يراوغك ولا عندها معنى؟ لا لا، او يعطيك المرآة تاع الحقيقة. البنك زيد يعرض عليك 50,000 دينار جزائري وحده، المرة الثانية 5 ملايين سنتيم. 6 مرات. انا نظن بلي لازم نولوا حوالي سنتين الى الوراء باش نعاودوا نشوفوا نوع من العروض. 50,000 دينار جزائري انا عندي بزاف بزاف ما شفتوش. نقدر بالك نقول لك بداية بالك 3 سنين كاع، بصح بالك عندها رسالة. ناخذ الرد صديقي ميدو، احمد، فودي، ولاد بومرداس، المارشي، رغايه بعد هذا. عسلامتكم، مرحبا بكم معنا في الجزء الثاني تاع حصتنا اليوم وصديقنا احمد فودي من 300 حاضره، المليار سنتيم حاضر. ضيعنا الا علبة واحدة تاع 500 كانت في السلسلة، ولا العلبة الثانية ولا الثالثة في السلسلة تاع 6. معليش نعاود نطرح لك السؤال. بوم الاولى في الجزء الثاني، واصل. بوم الاولى في الجزء الثاني. واعر انا وتختار علب انت ما تعرفش فيهم. جمال numéro 1. 4. الان رقم 1 صديقي المصر، لازم تكون عندك نفس الإرادة. وي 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 وي. اسمع كاع فيديو هايل. اسمع لي déjà تايا تقعد تما عندك واحد 20 يقابلوك وبدا تنحي بشوية بشوية بشوية. imaginez تما هذوك اللي بقاو لك نحيت 3. قال يا ودي هادو 3 انا ما نشوفش فيهم استناو. دوك تما راح تخدم تاعك زيرت على روحك قبل الوقت. ايه هاو لك زوج وهم لك زوج. 4 بقى خير بصح مع هاد 4 لازم تزيد تنحي لي زوج ان شاء الله. نروح لل quatre. ها يا سيدي خلعتونا نبيل. بالي بلي كبيرة بصح معليش. هي دبر راسك قول والله. عطيني وين تروح؟ افتح واحدة، افتح بلا نوقه. قتلتنا بالنوقه، النوقه. C'est bon، انا راح نلقى له اسمه، ماشي نبيل زعما كرواسون، نبيل اشاعة يا اخو، نبيل la rumeur يا قتلتني. لا نوقا منهم كان نوقا الكبيرة لهيه، نوقا الكبيرة لهيه. خلي خمسة ستة، ما هاد الستة نحي منهم 50%، يحب يقول ثلاثة. تفضل. ال quatre نبيل. ال quatre نبيل ما كان لا ثقيلة لا نوغا لا والو. pâtisserie لا. افتح لنا. افتح كما كانت تكون كاع. تفضل. افتح. كنتش غلط. هيا مزيان. هيا ما كنتش غلط. نوقة. لا لا نوقة. زيد. 22 روميسا. رميسة. اي والله رميسة 22. روح عند رميسة 22. هيا رميسة. Bon courage. هيا رميسة. هيا طولت. هايلة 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 هايلة. زين اسلك من هذه، اسلك من هذه بقى. واحدة من هذوما يروح. ناس ابراهيم. واحدة نسلكوا من هذه العلبة قبل اتصال تاع البنك، واحدة من بين الأربعة. إبراهيم. ابراهيم كنت معايا البارح. كنت معايا لو البارح. خلاص الكبار. قد غير لا لا ما يدو. انا ليا يا خويا دوك عندك مشكل مع الدراهم. لا 2 مليون و500 10000 كيف كيف، لا 100 مليون ماشي دراهم يا خويا. قلنا 100 مليون دراهم. لا لا 100 مليون دراهم. و30 مليون دراهم. Bien sûr 10 دراهم. دراهم صحيت خويا. انت تخدم خويا كيما قلت تسترزق كل صباح تنوض بكري. سبحان الله هم دراهم. كي نقول لك ابراهيم راحوا كبار بالك هذيك الكبيرة كاع يمسحها لنا. 9 10 1 سين. روحوا ابراهيم. ابراهيم افتح العلبة تاعك. توفيق فودي. حب اصبر عليا برك ابراهيم، ما تقوليش برك راهي عندك الحمراء اللي بقات. خلينا نسلكوا منها. خلي صاحبي خويا وما يدي repos، يدي repos. لا لا دي repos. خير من 500,000. خير. وخير من 150,000. وفهم الرسالة. لا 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 لا، هيا زيد دوكا يا تحل علبة تاعك يا تحل علبة تاع زيان اللي رحت له قبيلات وقلت له ريح ريح ريح. افتح تاعي الكان. تفتح تاعك. 15. Déjà نفتحوا تاع، قول لي علاه. شوفوا ال5 ملايين هذه واش. بارك الله فيك. ها. بارك الله فيك. تفضلي، نفتحوا العلبة رقم 15. فيها وقيله ثلاثه. تاع لاميا، باش نشوفوا وعلاش ال banquier كان كل خطره يعطيني غير 5 ملايين، كان يمد لي 5 ملايين. هل في العلبة تاعي ما عنديش حاجة ولا كان حاب يراوغني من premier كيما نقول لك من السلسلة الاولى؟ معليش، تفضلي. ان شاء الله خير. Y sé que él no te quiere por su forma de hablar. Además, tú no lo amas porque no da la talla. No sabe complacerte como lo haría yo. Pero tenle paciencia. اذا البنك كان يعرض عليك 5 ملايين، خاطش في العلبة تاعك عندك 300,000، ثم عرض عليك 15 خطره la valeur تاعها. واش ما يقدرش يمدلك هو؟ كريم. شنو علاه insista؟ هذه صح، انا نقول لك من الان وعلاه insista، خاص زعف. زعف. وعلاه زعف؟ انا قصارين برك، قول له ما تزعفش. على بالك وعلاه زعف؟ أنا نظام. قصارين. Normal. انا قصارين، c'est un jeu، لا يزعف علينا. Normal. جينا تاع نزعفوا. Normal، انا نلعب. ما جيناش ما نزعف. اثرش عليك، قاعد تفتح. ما اثرش عليا. صح. Normal عادي. نعم، ايوا même واش جاب؟ هذه صح واعر والله. شكون اللي واعر؟ وهو. آه. قعد معانا دوك، قعد مع السيد البنك. قبلت التغيير في المرة الاولى، العلبة تاعك وهاد شفنا ما كانش عندنا حاجة كبيره، وبالتالي او يقول لك انا ناس ملاح ونزيد نعرض عليك التغيير. دوكا هنا هبط، هو قال لك انا يا اللي سميتني فلان انا على التغيير، صح يقدر يبلوفي ويقدر ويقول الصح. عقلك تا رزن وشوف روحك بعقلك. تدي معاك فلوس الله الله، quoique اليوم déjà باين لا تدي معاك فلوس. مولا SMS minimum يدي 500,000، بصح ماذا بيا مولا SMS ثانيك من 500,000 تولي له 15 مليون. ان شاء الله. ان شاء الله، على بالناش نخليوك تزيد ونخلوك تخمم بعقلك. نروحوا الفاصل ونعاود نرجعوا لك. فاصل ونواصل. عسلامتكم، اذا التحقتوا بنا نقول لكم بلي احمد فودي حبيبنا من ولاية بومرداس من ال marché تاع الغاية حبيبنا، راهو لحد الان ما كانش عنده الحق تماما. بصح وشنو ال bon العلبة اللي جابها كي بعد ما جوزنا ما نعرف شحال من علب، شحال من passage، شحال من المراحل، اكتشفنا في اخر المطاف باللي عنده في علبة تاعو كان عنده سابقا 3000 دينار. البنك عرض عليه عرض واحد مالي واحد قاعد يمشي به طوال l'émission. كي خلص قريب تخلص l'émission واش عمل؟ اكتشفنا ايضا باللي عنده في اخر المطاف عنده 150,000، يحب يقول 3000 دينار. الان زاد عرض عليه التغيير مرة الثانية، قال لك باش نوري لك الكرم تاعي. هل هي مناوره منه او حاب يقول كلام من القلب، كلام تاع صادق؟ هذه هي برك ربما الميزة تاع ال bluff تاع الحصة تاع الدي والاخر. هنا تقعد تتخمم، خاصة في وضعية تاع علبة مش تاعك، تقعد تقول نبدل ما نبدلش، نجيب عيبه. بصح شوف كاين شوية منطق، لازم الانسان يكون عنده شوية منطق. Bien sûr. المنطق تاعي la logique كيما ما زدتش كاع وليت. صح ولا ماشي صح؟ صح. صحيت. وانت هذاك اللي سميته والله غير قال معاك كريم، parce que انت اللي خفت منها، قال لك روح جيبها، انت ما حبيتش تجيبها. دوكا كيفاه نديرو؟ شكون ناس ملاح؟ واعطاك فرصة باش تروح تجيب علبة فيها 30 مليون. معليش 10,000 دينار جزائري مليحة و5000 دينار مليحة. شكرا لك. صحيح. مبروك عليكم، يعطيك الصحة. صحيح. صحيت. عيبه انتم على عليكم انتم بونك انسان حساس كبير تقولوا له لا. هاو دوك هكذا راه من الكرم تاعو قال لك يا ودي روح جيب العلبة سداني، معليش روح اربعة تجيب دراهم برك. شكرا لكم، تلاقى بكم الاربعاء. هيا مشات غدوه ان شاء الله، هيا مشات غدوه غدوه.